اذا ندوزو لا سيري ديكزارسيس اللي نتمنى تكونوا خدمتوها قبل ما تشوفوا الحل ديالها. اذا بالنسبه لهذا الفيديو غادي نشوفوا 4 زيكزارسيس غادي نحاولوا نخدموهم دغيا لانهم دي زيكزارسيس اللي هما بساطين. Alors exercice 1, un cylindre de diamètre d est égal 30 cm tourne à la vitesse angulaire. اذا عطاونا هاد cylindre عندها diamètre d وعندها mouvement de rotation. Alors quelle est sa vitesse angulaire en radians par seconde? عطاونا la vitesse angulaire ب tour par minute وحنا عطيتكم في الكور كيفاش تحولوا من tour par minute دوزو tour par minute الراديون بار سكوند. قلنا كنضربو في 2 بي ونقسمو على 60. اذا فوا 2 بي. علاش 2 بي على 60؟ لان ان تور هي 2 بي راديون وبالنسبه ل 1 مينوت هي 60 سكوند. وكنحسبو كنلقاو بان اوميغا est égal 3,49 هاد المره راديون par seconde. De calculer la vitesse d'un point de la périphérie du cylindre. Alors هاد les points de la périphérie du cylindre يعني في المحيط ديال السيلندر كاملين عندهم دي trajectoires اللي هما circulaires de rayon r. هو le rayon r هو le diamètre du cylindre divisé par 2. حنا كنعرفوا بان لا فيتيس لينيير. اذا هنا طلبوا منا اننا نحسبوا لا فيتيس. فاش ما يكتبوش حداها انغولار راه كيقصدوا بها لا فيتيس لينيير. الو كنعرفوا العلاقه اللي كتجمع ما بين لا فيتيس لينيير و لا فيتيس انغولار سي ار فوا اوميغا. الوغ ار سي دي سي لو diamètre du cylindre لان هاد لي بوين في البيريفيري دو سيلندر. الوغ سي دي ديفيزي بار 2 فوا اوميغا. Alors pour D c'est 30 cm ما ننساش نحولها للمتر. اذا c'est 0,3 divisé par 2 fois 3,49 radians par seconde. اذا غادي نلقاو بان la vitesse linéaire c'est 0,52 mètres par seconde. اذا ندوزو l'exercice 2. Un disque de rayon R est égal 20 cm tourne à 30 tours par minute autour d'un axe passant par son centre d'inertie. يعني كيدور على واحد المحور اللي كيدوز من السونتر ديالو. Alors هنايا عطاونا la vitesse angulaire. Quelle est la nature du mouvement du disque? اذا هنايا عندي un mouvement de rotation بالضبط rotation uniforme. علاش uniforme؟ اذا هنايا ما عطاونيش la justification مي كون عطاوني justifier votre réponse غنقول بان هاد le disque tourne avec une vitesse angulaire constante. اذا هنايا عندي la vitesse constante oméga est égale constante. De calculer la période et la fréquence de ce disque. Alors pour la période t, اذا كنحسبوها c'est 2pi divisé par oméga. alors هنايا هاد اوميغا خصها تكون ب راديون بار سكوند ماشي بتور بار مينوت. اذا هنايا باش نحول هاد تور بار مينوت لراديون بار سكوند غادي نضرب، قلنا راه درناها هنايا، اذا غادي نضرب في 2pi ونقسم على 60. اذا هاد نقسم على 60 غادي نردها الفوق. شحال غادي تعطيني سي؟ اذا غادي نختزل باش يجيني الحساب بسيط وغادي تعطيني سي 2 سكوند. بالنسبه لا فريكونس، الوغ لا فريكونس سي اوميغا سور 2pi ولا نحسبوا لا فريكونس بالعلاقه الثانيه اللي هي 1 سور تي. الوغ سي 1 ديفيزي بار 2 اللي هي 0,5 وما نساوش لونيتي اللي هي الهرتز. 3 calculer la vitesse angulaire du disque. اذا هنا كيقصدوا ان هاد لا فيتيس نعاودو نحسبوها براديون بار سكوند. اذا هنايا عندنا 30 tours par minute اللي هي 30 fois 2pi divisé par 60 اللي غادي تعطينا اوميغا سي بي راديون par seconde. ولا نعوضو هاد بي بلا فالور ديالها. On déduire la vitesse d'un point M situé sur la circonférence d'un disque. اذا هنايا غادي نحسبوا لا فيتيس ديال واحد البوين اللي في المحيط ديال هاد الديسك. اذا حنا كنعرفوا بان لا فيتيس، اذا هنايا قالوا لنا لا فيتيس دان بوين ام، اذا في ام سي ار فوا اوميغا. اذا هاد لي بوين كاملين دو ديسك راه عندهم ميم فيتيس اونغولار. اذا اللي كيختلف هو لا فيتيس لينيير. اذا هنايا ار
راه عطاوها لنا دو ديسك هي 20 سنتيمتر اللي غادي نحولوها لمتر سي 0.2 فوا بي. اذا اللي غادي تعطيني هنايا في ام يعني لا فيتيس دو بوين ام سي 0.63 متر par seconde. 4. Calculer la vitesse d'un point N situé sur une circonférence de rayon R est égal 10 cm. إذا هنايا غادي نحسبوا واحد البوان N اللي بعيدة على هاد لاكس دو روتاسيون ب 10 سنتيمتر، يعني عندها واحد لا تراجيكتوار سيركولير دو رايون 10 سنتيمتر، يعني غادي تكون قريبة على هاد لاكس دو روتاسيون. لوغ نفس العلاقة، إذا هنايا 4 إذا كنطبقوا نفس العلاقة VN est égal R، إذا R هاد المرة صغيرة فوا أوميغا، R سي 10 سنتيمتر اللي هي 0.1 متر فوا بي. إذا هنايا VN غادي تعطينا هي 0.31 متر par seconde. Quelle est votre conclusion؟ يعني شنو كنستنتجو من هادشي؟ إذا هنايا pour la conclusion غادي نشوفو غنقارنو ما بين لا فيتيس دو ام et la vitesse du point N. إذا كنشوفوا بأن هاد لا فيتيس لينيير كتختلف. إذا هادشي اللي قلنا في لو كور، قلنا بأن بالنسبة لهاد لو كور اون روتاسيون راه تو لي بوين كيكون عندهم ميم فيتيس اونغولير اللي هي لا فيتيس ديال لو كور كامل ديال هاد لو ديسك في هاد المرة. إذا بالنسبة لا فيتيس لينيير كل نقطة كيكون عندها لا فيتيس لينيير ديالها. فوقاش ما كتختلفش لا فيتيس لينيير بالنسبه لي بوين اللي كيبعدوا على لاكس بنفس المسافه، يعني اللي كيدوروا في نفس هاد لا تراجيكتوار سيركولير، لان هنايا ار ما غاديش تبدل، وبالتالي لا فيتيس ديال هاد لي بوين هادو راه غادي تكون مي فيتيس لينيير، مي غير كنبدلوا يعني هاد ار غير كتبعد هاد النقطه ولا كتقرب من هاد لاكس راه كتبدل لا فيتيس لينيير. إلا شفنا هاد البوين ام، إذا هاد البوين ام بعيدة على لاكس دو روتاسيون ب 20 سنتيمتر، لقينا لا فيتيس ديالها لينيير كبيرة. هاد البوين ان يعني اللي قريبة من لاكس دو روتاسيون لقينا لا فيتيس ديالها صغيرة. إذا كل ما قربنا من لاكس دو روتاسيون إلا هاد لي بوين كيولي عندهم واحد لا فيتيس اللي هي بطبيعة الحال لا فيتيس لينيير كتولي عندهم واحد لا فيتيس لينيير اللي هي صغيرة، والعكس كل ما بعدنا على لاكس دو روتاسيون كل ما كانت لا فيتيس لينيير كبيره. اذا هادشي اللي كتب في الكونكلوزيون لي بوين دو ديسك اون دي فيتيس لينيير ديفيرون، دائما كيكونوا ديفيرون. لي بوين بلاسي لوان دو لاكس دو روتاسيون اون اون فيتيس لينيير بلو غروند كو لي بوين سيتوي بري دو لاكس. اذا هادشي راه درناه في الدرس. اذا ندوزو ليكزارسيس 3. une montre possède 3 aiguilles dont les longueurs sont. اذا عطاونا لي لونغور ديال هاد لي زيغوي، l'aiguille de des heures، l'aiguille des minutes و l'aiguille des secondes. اذا بالنسبه لهاد l'aiguille des heures هي داك العقرب اللي كيتحرك كل ساعه. اذا بالنسبه l'aiguille des minutes هو اللي كيتحرك كل دقيقه، وبالنسبه l'aiguille des secondes هو اللي كيتحرك كل ثانيه. اذا هنايا ديتيرميني لا فيتيس اونغولير دو روتاسيون دو شاك aiguille. اذا باش نحسبوا لا فيتيس اونغولير اذا اوميغا خصنا نعرفوا واحد لونغل دو روتاسيون ولا دوري، يعني باش دار بهاد لونغل. بالنسبه نبداو بهاد اوميغا يعني لا فيتيس اونغولير ديال ليغوي دي زور. اذا هنايا باش نعرف هاد دلتا تيتا، اذا بالنسبه لهاد ليغوي دي زور يكفي انني نعرف يعني في دو بي يعني دوره وحده بشحال المده باش كيدورها. اذا الا قلت دوره وحده مثلا الا كان هاد ليغوي في 3 وبغينا نعاودو نلقاوه في 3 يعني دار ان تور، اذا كيستغرق المده الزمنيه 12 ساعه، يعني 12 ساعه باش نعاودو نلقاوه في هاد 3 يعني باش يدور دوره كامله. اذا هاد دلتا تيتا في هاد الحاله شنو هي دوره كامله، هي ان تور اللي هي 2 بي غاديون، و دلتا تيتا يعني المده فاش كيدور هاد الدوره كامله قلنا هي 12 ساعه. الوغ 12 ساعه باش نحولوها للسكوند لان اوميغا خصنا بالراديون بار سكوند، غادي نضربوها في 3600 ونحسبوا لا فيتيس اونغولير دي زيغوي دي زور. غادي نلقاو سي 1,45 fois 10 à la puissance moins 4 radion par seconde. ولا نديرو طريقه اخرى،
اننا نخدموا لا بيريود. شنو هي لا بيريود؟ هي المده باش يدور دوره كامله. اذا هي 2 بي ديفيزي بار اوميغا. الوغ اوميغا اللي كنقلبوا عليها اللي هي 2 بي ديفيزي بار تي اللي هي لا بيريود. اذا هاد 2 بي هي دلتا تيتا، وهاد تي هي المده باش كيدور دوره كامله. يعني بلاصه ما نكتبوا دلتا تيتا كنكتبوا تي لا بيريود. اذا اما نخدم هاد لا بيريود ولا لا ديفينيسيون ديال لا فيتيس اونغولير بحال. اذا نفس الشيء بنفس الطريقه غادي نحسبوا لا فيتيس اونغولير ديال لي زيغوي دي مينوت. اذا هنايا نكتبوا مينوت سي 2 بي. دائما نشوفوا حنايا في دوره كامله الوقت باش كيكمل هاد الدوره كامله. اذا هاد ليغوي دي مينوت كتكمل دوره كامله في 60 مينوت. اذا 60 مينوت خصني نحولها لسكوند، هي 60 فوا 60 وغادي تعطيني سي 2 بي sur 3600 اللي هي 1,75 fois 10 à la puissance moins 3 radians par seconde. اذا بالنسبه لا فيتاس اونغولير دي زيغوي دي سكوند، اذا هاد لي ليغوي دي سكوند هي اللي كتكون كتمشي بالزربه. اذا دوره كامله 2 بي الوغ كديرها في 1 مينوت. 1 مينوت هي 60 سكوند اللي غادي تعطينا سي 0,1 radian par seconde. Alors 2, déterminer la valeur de la vitesse de l'extrémité de chaque aiguille. اذا هنايا غادي نحددوا لا فيتيس ديال هاد النقطه، يعني د ليكستريميتي دو شاك ايغوي. لوغ بالنسبه ليكستريميتي ديال هاد ليغوي دي زور راه كتبعد على لاكس دو روتاسيون بواحد، يعني عندها واحد لا تراجيكتوار سيركولير دو ريون ار. هاد لو ريون هو الطول ديال هاد ليغوي هادي. اذا بالنسبه للطول ديال ليغوي راهم عطاهم لنا، وحنا كنعرفوا بان في دائما راه هي ار فوا اوميغا. الوغ في ديال ليغوي دي زور، اذا هنا نكتب سي ار فوا اوميغا، و ار في هذه الحاله هو لا لونغور دي زيغوي ديال لور، وعندنا لي فالور. اذا كنعوض بالنسبه لهنايا لا لونغور سي 9 ملم، ما ننساش نحولها للمتر. غنضرب في 10 à la puissance moins 3 fois la vitesse اللي هي عندي la vitesse angulaire c'est 1,45 fois 10 à la puissance moins 4 radians par seconde اللي غادي تعطيني. alors la vitesse des heures غادي تعطيني c'est 1,3 fois 10 à la puissance moins 6 mètres par seconde. اذا نفس الطريقه باش نحسبوا لا فيتيس دي زيغوي، لا فيتيس لينيير دو ليغوي دي مينوت هي ار فوا اوميغا. ار في هذه الحاله هي لا لونغور ديال هاد ليغوي. اذا عندنا لا لونغور ما نساوش غير نحولوها للمتر، هي 11 فوا 10 على بيسونس موان 3. عندي اوميغا ونحسب، ونفس الشيء بالنسبه لا فيتيس ديال ليغوي دي سكوند. اذا ندوزو ليكزارسيس 4 اون مونتر بوسي دو زيغوي. اذا بالنسبه لي مونتر كاين اللي كيكون فيها دو زيغوي وكاين اللي كيكون فيها 3 زيغوي. اذا بالنسبه لي فيها دو زيغوي ما كيكونش فيها هاد ليغوي دي سكوند، ما كيكونش فيها داك ليغوي اللي كدور بالزربه، كيكونوا فيها غير ليغوي دي زور و ليغوي دي مينوت. ان ديتيرميني لا فيتيس اونغولير دو لا غروند ايغوي دون مونتر. اذا هنايا غطلبوا منا اننا نحسبوا لا فيتيس اونغولير، راه حنا ديجا حسبناها في الكاستيون 1. اذا هنايا راه لا غروند ايغوي كيقصدوا بها ليغوي دي مينوت. اذا كنشوفوا شحال المده باش كتكمل ان تور. اذا ان تور كتكمل، يعني المده الزمنيه باش تدور بان تور سي قلنا سي 1 اور. 1 اور خصني نحولها للسكوند هي 3600، وكنلقى ميم فالور اللي لقيت قبل. اذا هاد لي زيغوي كيكون عندهم ان موفمون دو روتاسيون يونيفورم، يعني هاد لا فيتيس اونغولير ما كتبدلش. يعني واخا في التمرين يبدلوا لنا هاد لا مونطر ولا هذا، راه دائما كيبقى عندهم ميم فيتيس اونغولير. اذا راه حسبناها لقينا 1,75 fois 10 à la puissance moins 3 radians par seconde. De déterminer la vitesse angulaire de la petite aiguille. اذا la petite aiguille كيقصدوا بها l'aiguille des heures. اذا هي كتدور دوره كامله
في 12 مينوت في 12 باردون في 12. اذا 12 باش نحولها لسكوند كنضرب في 3600 كنلقى لا فالور ديال هاد لونغل. 3. On choisit l'origine des data midi. À quel instant les deux aiguilles se superposent-elles à nouveau? إذا هنايا في 12 كيكونوا هاد لي دو زيغوي منطبقين. إذا السؤال فوقاش غادي يعاودوا يوليو منطبقين يعني من جديد. إذا هنايا انتبهوا غادي تجيبوا واحد الساعة حداكم باش غادي تفهموا هادشي مزيان. هاد ليغوي دي زور يعني هي لونغ اللي كتقطعها في ساعة. يعني مثلا هنايا تحركات من 12 لوحدة مثلا. اذا كتدور بواحد لونغل تيتا. اذا هاد لونغل تيتا في هاد الساعه هاد ليغوي دي مينوت شحال كتكون دارت في ساعه؟ راه كتكون دارت دوره كامله. يعني كتكون دارت بهاد تيتا بلس ان تور اللي هي دو بي. اذا شنو كنكتبوا هنايا؟ هاد تيتا مينوت شنو كتساوي تيتا ديال ليغوي دي زور. يعني باش دارت هاد ليغوي دي زور بلس دو بي. اذا حنا بغينا نلقاو لانستون يعني فوقاش غادي يعاودوا يتلاقاو. اذا باش نلقاو هاد لانستون شنو نحتاجو هنايا؟ كنحتاجو ليكواسيون اورير اللي هي اللي كتجمع لنا ما بين تيتا وما بين لو طون. اذا حنا كنعرفوا بان تيتا دو تي ايغال اوميغا تي بلس تيتا زيرو. اذا هنايا تيتا ديال ليغوي دي زور كتساوي تيتا اوميغا يعني لا فيتيس اونغولير ديال هاد ليغوي دي زور فوا تي بلس تيتا اور. نفس الشيء تيتا مينوت يعني اللي كتميز هاد لا روتاسيون ديال ليغوي دي مينوت يعني تيتا مينوت هي اوميغا مينوت تي بلس تيتا زيرو minutes. إذا قالوا لنا à midi on choisit l'origine des dates à midi يعني هاد تيتا 0 heure est égal 0 تيتا 0 minute est égal 0. إذا شنو كنديرو؟ كنعوضو في هاد لا غولاسيون هادي. إذا تيتا minute هي هادي هي اوميغا minute فوا تي. شنو كتساوي تيتا heure اللي هي اوميغا heure فوا تي بلس دو بي. إذا قلنا حنا كنقلبو على لانستون. اذا كنحاولوا نجبدوا هاد التي. اذا التي كنعملوا باوميغا مينوت موا اذا هذا نردوه لهاد الطرف موا اوميغا اور اللي كتساوي دو بي وكنلقاو شحال تي. اذا تي كنلقاو سي دو بي ديفيزي بار اوميغا مينوت موا اوميغا اور. كنعوضوا بلي فالور وكنلقاو تقريبا تي سي 3914 سكوند. اذا في هاد اللحظه فين ولا هنايا 15 في هاد اللحظه فين غادي يعاودوا يتلاقاو من جديد. اذا باش تبان لنا هادي نحولوها لور. هاد 3900 شنو كتساوي؟ الا قسمناها على 3600 غنلقاو 1. يعني هادي غنقسموها ل 3600 بلس 300 بلس 15. اذا هاد 3600 هي 1 اور. هاد 300 هي الا قسمناها على 60 هي 5 minutes و 15 سكوند. يعني في الوحده 5 دقائق و 15 سكوند غادي يعاودوا يتلاقاو هاد لي دو زيكوي. نعاودوا خدموا هاد لي 4 زيكزارسيس غير بشويه عليكم وانا متاكده اللي كنتبع معايا الكور راه غادي يكون خدمهم وما لقى حتى مشكل فيهم. اذا نتلاقاو في فيديو جاي باش نشوفوا لي زيكزارسيس اللي بقاو لنا.